بسم الله سيمرق أبو سمية أمانة من جواب بركة جواب أمان الله ولا بمان الله يصدرن كفنا جرا الله يزلن كم فنا جرا الله يطبقن عادي عندو جباية شنو من دو الله مك الله هرقو جباية ونم الله ينتاو عندو لجوا شنو من الله مان الله يدرقلنا أريا بسم الله عندو شنو من دو قلب شنو عندو صفا الله يدرقو عندو مرحبا متي الله يدرقش أريا عندو بسم الله خلط ترم صوص ترم مارات ترم إمام الله بتنقرش مقوات أبتها كمنا والله يستين غلامين بكراو بسم الله يو بكراو قولوا عندي مجمريا ليش الصوصتني يتوارد تني يتوه بكراو غلامين ثامين تيجران تدي نكشار شو صار كلنا من